يلا يا شباب، يلا يلا يلا. اشرطة على النص. حياكم، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. حياكم حياكم حياكم. يلا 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 يا طلال، حياكم حياكم اخوي، حياك. قاعد طالع الافلام، لا تشوف تحرق الافلام علي. تعال بلاش، تستاهل. تعال تعال تعال، خذ ببلاش. حياك حياك حياك. افلام على نص دينار. حياك، ما شاء الله، حياك. هي. افلام ايه قاعد ابيع. حياك حياك حياك. اوه please، ما شاء الله زباين. طبعا انا اشك ان احد راح يشتري من عندي نهائيا. حياكم حياكم حياكم. افلام، مسرحيات، مباريات، افلام للحين ما نزلت، بس نزلت هني، للحين ما صوروا اصلا. هلا والله. هلا فيك. حياك الله، ما شاء الله. أبو الخير، يا هلا. حبيبي، تعال على نص. غير هاجي هذا. تبي الفيلم كامل ولا نص؟ لا شوي. تبي تعلق نص القصة؟ لا شوي من الفيلم. شوي من الفيلم ربع دينار. ربع دينار. اي بس لا والله تستاهل، على نص. كل الافلام عندي، شوف. إيه. افلام طيبة ترى. في افلام توهم ناويين يصورونها نزلت عندي. لا والله. ايه، كاس العالم حق الموسم الجاي نازل كل المباريات، واعرف من اللي ماخذ الكاس. منو ماخذ؟ البحرين. البحرين. إيه. مشكور مشكور. حياك الله اخوي. إيه. حياك حياك حياك. اخذ لك شريط زين، تعال. اي شيء. وانا طالع. ما راح ترجع، هذه الجملة دائما انا اقولها وانا طالع. حياكم حياكم. افلام عربي اجنبي زين. free إيه. حياكم يا حليلهم. تعال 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 تعال. افلام عربي، مسلسلات، باب الحارة. مدام لو سمحتي. حياكم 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 حياكم. يا حليلها صغيرة. حياكم حياكم. افلام عربي اجنبي، مسلسلات، مسرحيات، اي شيء على نص دينار. 3 بدينار والله، 3 بدينار. حياكم حياكم. تبي يصور. حياك. اي ما عليه، نصور نبيع لكم. تفضل. هذا شوفي زين، ليش 3 4 ايام، اذا مو زين رجعي. شغالين ولا؟ شغالين، هذا يشتغل الصبح بس بالليل لا. يشتغل الصبح وبس. ايه. هذا يشتغل بس شنو راتبه ضعيف شوي. ايه. في هذا يشتغل 18 ساعة، يريح 4 ساعات مسكين. زين باخذ كرتون هذا. ايه هذا؟ ايه. شنو تبين؟ شوفي انت. تدري شلون اخذ الكرتون هذا كامل وركزي بالبيت، شوفي كل شيء موجود، كل شيء موجود. 3 بكم؟ هو 3 بدينار. هذا؟ حاضر. نور عيني. مشكورة ما وأمانة، أمانة. هذا هدية. هذا هدية؟ أيوة. عندي؟ هدية. خلاص ميرسي شكرا. هذول 3 بنص ها؟ أخذي نص. أنا بس أنا حقي صراحة نص دينار. هذا الحق؟ حياك الله. مش عارفة فيه هتعملي فيه إيه؟ مع السلامة. يلا يلا يلا، الحمد لله نص دينار طلعت. الحمد لله يا رب. هي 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 هي. صديق، في فيلم هندي، في شيء، في يلا حياكم حياكم حياكم. تعال صديق، تعال.